ياو واحد السلام على الخوت، مرحبا بكم في هذا الفيديو جديد اللي مختلف على كاع الفيديوهات السابقة. في هذا الفيديو بغيت ندوي على واحد الظاهرة اللي ولات منتشرة في العالم كامل، وبما انه انا عايش في المغرب انسيت في المغرب غادي ندوي على هاد الظاهرة ديال اللوبيات. وحيت بزاف د الناس ما عارفين شنو كتعني اللوبيا، غادي نحاول نقربوا من مصطلح اللوبيا بالمعنى المعاصر. راه مصطلح اللوبيا ما كيعنيش نوع من انواع القطاني يمكن ليك تاكلو، وانما هذا المصطلح ولاو كيقصدوا به les gays او مجتمع الميم او المثليين. واول شخص مثلي غادي نبدا به الفيديو ديالي هو الكاتب المغربي عبد الله طايع، ابن مدينة سلا، من مواليد 1973. يعد اول كاتب مغربي اعلن عن المثلية الجنسية ديالو، وهادشي كامل ما قلتوش انا، نخليكم تسمعوا ونكملوا. انا انسان مغربي، انا مثلي جنسي، يعني بالنسبة لي مهم انني نعبر على شي حاجة كتمثل بالنسبة لي انا الحقيقة الواقع المغربي. وماشي غير يعلن عن المثلية الجنسية ديالو توقف، فراه العديد من الخرجات الاعلامية اللي عنده كتدافع على حقوق المثليين الجنسيين في المغرب، ومن بين هاد الخرجات جريدة هيسبريس. وتاني مثلي غادي ندوي عليه هو المغني والممثل والكوميدي فيصل العزيزي، من مواليد 1986، ابن مدينة تطوان، اللي عنده عدة صور مثيرة للجدل منشورة على الحساب الخاص به في الانستغرام، ومن خلال هاد الصور يمكن لك تعرف الميول ديالو. لكن خليكم تسمعوا بودنيكم شنو قالت عليه صوفيا طالوني. نقول لك واحد الحاجة، يمكن أول مثلي غيطلع معايا ياك، غنقول عليك كلمة حق، محترم، عدد المشاهدات كبيرة بالمقارنة مع الناس الاخرين اللي كيخسروا الهضرة. وثالث مثلي جنسي غادي ندوي عليه في هذا الفيديو هو عبد الصمد بن علا او دوك صمد، الاسم اللي مشهور به، شاب مغربي ازداد في لبنان، من اب مغربي وام لبنانية، يشتغل طبيب نفساني واخصائي في علم الجنس. من خلال الشكل ديالو كيتبين الميول ديالو، ولكن خليكم تشوفوا الفيديو وتحكموا. ورابع مثلي جنسي غادي ندوي عليه في هذا الفيديو هو صاحب الغيطه الفنان حاجي. فبعد ما انتشرت الصورة ديالو مع اشهر مثلي جنسي مغربي، تعرض لبزاف ديال الاتهامات باللي انه مثلي جنسي، لكن ما كاين حتى شي مصدر موثوق كيأكد هادشي من غير الافعال والتصرفات اللي كيدير. وخامس مثلي جنسي غادي ندوي عليه في هذا الفيديو هو المهندس المغربي عثمان مولين، 29 سنة، ابن مدينة الرباط، اللي تخلى على الهندسة وتبع البندير، كيفتخر انه مثلي الجنس. نخليكم تشوفوا الفيديو. قال لك ودي homosexuel زعما، ودا حقك زعما ماشي oui، سمعتي هاد ايه، كنفتخر بها، عجبك هاد كنفتخر بها.